في صباحك مسك من الاثنين للجمعة من 7 ل 9 متاع الصباح مع بلال الميساوي et toute l'équipe على راديو مسك 106.9. السبعة 41 دقيقة، انتم تسمعوا فينا على راديو مسك على 106.9، تسمعوا في صباحك مسك معايا أنا بلال ميساوي، مع أسامة السعفي، ومعايا إيه بوضياف، ومعايا مهدي الوسلاتي. تسمعونا وتلقاونا كل يوم من 7 ل 9 من الاثنين للجمعة، bien sûr موجودين على اليوتيوب، على الفيسبوك، على chaîne يوتيوب مسك، على يوتيوب، على فيسبوك مسك، على تيك توك مسك تي في، تيك توك كبس كبس، فهمني وزير لمدوا في الفلوس. وراني نطلع live وات في الليل، معناها بالنسبة لي تسالوا راني موجود. يلعب جولات. اي حاجة عندها علاقة بمسك نعرف جولات، انا وديوان جولات نقصي رفيق قول لهم راس ماجور اتاكيس. donc باش نمشيو توا فقره مشاكل ما تهمكش. مشاكل ما تهمكش. الفقرة ذي bien sûr ديما كل يوم باش نحط لكم مشكلة ما تهمنيش. شنو المغزى من الفقرة هذيا بلال؟ باش نعرفوا قداش احنا فقراء. لا لا بالعكس، فما مثل يقول لك كي تشوف هم العباد يهون عليك همك. احنا باش نشوف مشاكل الناس باش احنا ننساو مشاكلنا. الناس كل عندها مشاكل. صحيح. اما كي تلقى مشاكل اكبر من مشاكلك، مشاكل يجيك مواطن بلال. نعم. يقول لك ديار غرقت البارح، احياء غرقت بالماء، وانت تحكي لي في مشاكل ما تهمناش. فما مشاكل ما اكثر، فما مشاكل ما اكثر اللي هي صدقني مشكلة السيد هذا لا تقول لي ديار غرقت، ديار غرقت لعب در قدام مشكلته. صدقني هات نسمعوا. واحدة من أكبر المشاكل الموجودة في اللامبورجيني أوروس إنه في وضعيات القيادة زي ما أنتم شايفين، سترادا، sport، كورسا. إذا بدي أرجع على sport ما بقدر، لازم أضطر ألفهم كلهم عشان أرجع. impossible. لا لا حمام لي القلب. أكبر المشاكل. هاي سيدي. لا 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 لازم يعدي les vitesses الكل ينجم يرجع لل sport. لامبورجيني اورس تقريبا. اللهم لطفك اللهم عفوك. فهمت علاش وسام خذا موتور، عندك الحق وسام، سايب عليك شنو بها لامبورجيني تبقى واحد تعاود في ال vitesse. ديار غرقت، ديار غرقت وزيد قدام المشكلة هذه يا ربي يعلم به. خي لما باش نبقاو عايشين هكا، تي لما باش نقعدوا ننظروا للمشاكل نتاع الناس برشا ازدراء. تي الانسان يعاني، شوف قدامه مرة باش يحرك صبعه معناها. انا ناشد السلطات، ناشد السلطات انها تتلفت للمواطن الزوالي. عملوا فلس في كل بيت. ونحي مساحة المنجبالي، نحي علينا بالفيدير، نحي نمشي نصلحوا له سيارته نعملوا له فلسه ترجعوا يا خويا وحده زاد هو اللامبورجيني. اللامبورجيني كنت باش تعبتك انت المشكلة هذه في اللامبورجيني اللي كانت عندك. والله هيك تصنت فيك هكا مطيشه في الصخيره. طيشه غبرة قالك لامبورجيني، اللامبورجيني كيما الرانج تاع حبايبنا مطيشه غادي اللامبورجيني فهمتني. لا عاد نتلفت له، لا عاد نركب فيها. وليت باش نقاطعوا الكراهب احنا مازيراتي ما راجعوش اليوري البارح فلوس، وهذه مشكلة في اللامبورجيني. لا لا اسمع كلها موتورات. نعرف شكون كانت تتعدى الفقرة ذي عنده، تعرف شو يقول لك؟ mais c'est grave مازيراتي كانت باش تحط عندنا pub. انت حكيت على الموضوع هذا راك رزيتنا في pub. واحد نعرفه الضارب هذا، واحد نعرفه. اما عليه ضريتنا مع مازيراتي، كانت باش تعمل معنا campagne publicitaire. لامبورجيني كانت باش تعمل معنا، كانت معنا لامبورجيني. والله ايش بيه. اما هو باش تحكيو على حاجة اخرى مثلا في نفس المشاكل فهمني ولا اللي ما تهمناش، اللي ما تهمناش ولكن تهم المستمعين نتاعنا، خاطر المستمعين نتاعنا كما نعرفوا الناس كل طبقه راقية، ال sept chevaux فما فوق نحن يسمعونا ال quatre chevaux والشعبي ولا عندكم ديوان عندكم موزايك اسمعوهم، احنا رانا طالعين فوق فهمني ولا. الايفون 17 هاي خرج كيما اللي عند ايه هذاك بالضبط. voilà الايفون 17 خرج وفما Tech Informer، هذه موقع يعطيك قديش لازمك من نهار في كل بلاد باش تخدم، قديش لازمك من نهار خدمة باش تشري ايفون 17. تونس مشاكل ما تهمنيش. مثلا في لوكسمبورغ لازمك 3 ايام خدمة. Mais c'est trop. تخدم 3 ايام نجم توفر حق ايفون 17. في سويسرا 3 ايام، في امريكا 4 ايام، في بلجيكا 4 ايام، استراليا 5 ايام، فرنسا 6 ايام. هنا déjà جماعة سويسرا يضحكوا على جماعة فرنسا. يعني 3 ايام نشري وانت تاخذ 6 ايام. يا فقراء لازم تخدموا 6 ايام. في ايطاليا 8 ايام، في سنغافورة 8 ايام، في الامارات 8 ايام، في تشيك 12 يوم، البرتغال الحقيقة الفقر مدقع 24 يوم. لا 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 presque شهر، presque شهر. شنو اللعب؟ ماليزيا 45 يوم، شهر و15 يوم، شهر ونص. بربي انا نعرف دولة من هون هذا بلاد لحظة او جاي غلط تقريبا. تركيا 89 يوم. لا نبعثوا دعم لتركيا يا جماعة. البرازيل 77 يوم. فيتنام 99 يوم، الفلبين لو برشا، الفلبين قد 100 يوم ولا حول ولا 3 شهور. الهند alors là قالت لهم 160 يوم تخدم باش تشري الايفون 17. فما بلدان ما حطوها، فما بلاد نستنى فيها من بكري. علاش قلت لك غلط؟ قالوا تقريبا البلاد هذيك قالوا 8 سنوات. باش نعطيك اسوان بلال الايفون 17 Pro Max في تونس، وكل واحد فينا يحسب قداش من نهار. اللي 256 جيجا 6 ملايين و799 دينار، فما اللي اكثر منه 512 جيجا 7 ملايين و499 دينار، وفما الاكثر منهم الكل ب 8 ملايين و499 دينار. ما نعرفش حتى نقراها stockage نتاعو قداش. 1 TB téra terabyte هذيك. الحقيقة في المتناول الاسوام ماهمش في المتناول. هما كيفاش يحسبوا généralement؟ احنا متوسط الدخل في تونس 900 دينار، donc نحكيو على 8 ملايين و500 نقسموهم على 900 دينار يجيوك 9 شهور. 9 شهور راح طلبهم في 3 قدام النهار، 9 في 3 نحكيو على 27، 270 يوم نحكيو على عمر بنادم. عام تونسي يخدم باش على عام عمل، عام عمل نحكيك ما تخلي حتى فرنك، لا تاكل لا تشرب لا ماء لا ضوء لا انترنت، ياخذ الايفون تقعد تبات في وسط، تبات في وسط. انا نعرف دولة المواطن فيها يخدم نهار في ال matinale ياخذ فيسبا. ايش في هذا؟ نعرف دولة يخدم في نفس الراديو عامين وما سبحان الله ملح. شوف اجا نقول لك راهو باش نكونوا واضحين، زاد مش ذنبه هو اسامة اللي انت مبلي بالقمار، مبلي بحاجات يعني لازم مغروم بعرك السرادة. بلال ديما وين يهبط ايفون جديد نلقاو الفيديوهات والتصاور نتاع باش نبيع كلوه باش ناخذ ايفون. في تونس ما نعرفش لازمك تبيع واحد من تبيع خوك الصغير باش تشري. ما تخلطش حتى كي تبيع خوك الصغير. واحد ما نعرفش من روسيا من اوكرانيا من يشد يكسر فيهم. هي يجرب زعما يقول هاو خاطرتي هو قداش سومه تو نحكيك 17 Pro Max 250 جيجا بالدولار في امريكا، في وسط امريكا ال version USA ب 1100 دولار. هذا نحكي لك اغلى ايفون موجود في العالم حاليا جديد قرات نقولوا احنا ب 1100 دولار. هي 1100 دولار بالنسبة لمواطن امريكي يخدم في خدمتين وثلاثة يخرج بالساعة. يعني انت مادي تبارك الله تخدم في ثلاث خدم ولا اربعة مصلي على النبي من الصباح لليل في الراديو، بعد عندك ضربات فهمتني ولا منا ومنا دبر في راسك. يعني كان جيت كوميدي امريكي راك ثري جدا معناها. راني fort مش ثري، راني اقسم بالله راني طاغي بالفلوس هذه، راني ما نعفسش حلقة، انا نعفس على المليارات. شنو المبلغ اللي ينجم يفض لك مشاكلك الكل؟ 4 ملايين. ليه؟ شفت السخرية والتحقير. والله لقيت موتور ب3.5 4 ملايين تبالغون. قال السعدي الله يرحمه كان ناخذ مليار نحطه في البنك وناخذ قرض 20 مليون. زوز خاطر عنده شطار. الله يرحمه. ولذا هذاك هو التوجه نتاعي، انا باش تحب تحلي مشاكلي. لا بالحق شنو المبلغ يجيك جن المصباح يخرج لك كل واحد فيكم مثلا يقول له اتمنى امنية. فلوس معناها قداش يعطيني فلوس؟ امنية واحدة امورك. امنية زادت تختلف، ما عادش فلوس حاب نخرج. امورك هو خرج لك جن المصباح، خرج لكم انتم ماشيين في الصحراء، خرج لكم جن المصباح، كل واحد فيكم قال له تمنى امنية واحدة، الامنية الوحيدة ذيك باش تكمل بها حياتك، مش امورك، تحب فلوس، تحب فلوس، تحب دار، تحب مراة، تحب وين اللي تحب انت. انا نتمنى الحقيقة من كل اعماقي العجلة نتاع موتور الساعة تتنقب. مستعد يعني جد والله باش يبدل لك حياتك. لا يوقف العجلة ويمشي. اقل حاجة تنجم تصير لي نضرب صبعي الصغير في طرف الطاولة. جن لا جن مش اسمع، صحح له عدم، صحح لك عدم تعرض. بالحق نعمل لك التزام. طلع لي جن ثاني امنية واحدة الخروج من تونس. وين؟ امريكا. وين باش نمشي؟ ايه طلع لك جن قال لك امنية واحدة. créativité ما توفيش و énergie معناتها ما توفيش. هيا يا جماعة نهاركم زين. نمشي نخدم انا مع نوفل الورتاني au moins غاديكا فهمتني، فما جو شعبي. créativité ما توفيش. عندك برشا افكار تبيع. اسمع الساعة طلع لك جن قال لك امنية واحدة. نحلم بك. احلامكم بسيطة. يهديكم ربي راهو جن يخدم على روحه، طيحولوش راهو يدبر راهو تعطلوش، هو ربي يعلم به عنده 7000 قبيلة وقص على كل شيء وجاكم ثلاثة قال لكم يا ولادي هاتوا امنية خلينا نمشي نكمل نهاري. لا امنية تصلح. مهدي تخرج من تونس. المغادرة تماما. ومن بعد ونعيش لبرا ما عادش نرجع. تنجم تعيش SDF لبرا. صحيح كيما تحب يدخل معك في كلامي يهزنا. تفضل يا صاحبي جاوب. يعني انت من جماعة كردونه في روما ولا فيلا في الحومه؟ مستحيل، بلادي دارت علي عزيزه. حسبي الله. انت وسام. والله لا نعرف، صدقني اقسم بالله نحير نقعد نتناقش معاه، نحطوا الجن انا نقول له هي تخاف الضوء. هو متفاضي الجن هو يطلع يقول له 100 مليار فات مشاكلك هكا. وعليه مش 200 اللي تحب انت، عليه مش 300. تفضت مشاكلك ولا؟ تفضت. وين خارج؟ والله راني قاعد. مرميت. شوف شكون اغلى اغنى واحد، اغنى عبد في العالم. بلال هي سهلة العملية. créativité. انا باش نطلب ولا ما فما قائمة الاغنياء. شكون اغنى واحد؟ جيف بيزوس ولا شكون؟ entre ايلون ماسك. ايلون ماسك جيف بيزوس ممكن في النهار طلعت خلتنا. زيدني مليار على جيف بيزوس ونطلعوا مريقلين. ايلون ماسك. هاي برافو. شوف اخذ راني ما طلبتش برشا. جيف بيزوس اغنى شخص في العالم، زيدني بعده مليار وسيب. لا معناها ما اخترت في انا والله ما مصدوم فيكم. في بالك انه مادام تونسي معناها شهر ويفوتوا جيف بيزوس مرة اخرى. انا مصدوم والله مصدوم. انا واحد من الناس مثلا كان يخرج لي الجن بتاع المصباح نطلب منه حاجة برك، الصحة راحة البال. يقول لي خذني، يقول لي تعرفها اللي عملها نبيل كلاب. باينة العملية. ذكر راحة البال الله يرحمه السعدي عمل لك ال micro-trottoir. يسال من عبيد يقول له تحب الفلوس ولا راحة البال؟ يقول له راحة البال. يجي وحيد ممثل يقول له انا نحب على الفلوس، يمد له 100,000. مشات راحة البال، مشات ما عادش فما راحة بال. donc باش نمشيو تويكا مادام احنا ماشيين في راحة البال، باش نمشيو تعملها ولا ما تعملهاش؟ نعملها. تعملها ولا ما تعملهاش؟ bon نعملها ولا ما نعملهاش؟ نتصور روحي نعملها. العملة اللي باش تعملها ولا ما تعملهاش اليوم هي تنجم انت تصير لك مشكلة في حياتك، تغلط، تصير تعمل accident، تعمل هات. خلينا نسمعوا العملة وباش نسالكم بالواحد كي جيت بلاصتو تعملها ولا ما تعملهاش. الشاب ده قتل واحد عن طريق الخطأ في يوم من الايام، لكنه عمل بعدها حاجة غريبة ما حدش عملها كتير قبل كده. ماثيو كوردال كان في سهره وتقل في الشرب وسكر، وقرر بعدها يسوق عربيته للبيت، وبسرعة انتهى بيه المطاف على الجانب الغلط من الطريق السريع. دخل مخالف وعمل حادث تصادم صعب مع سيارة مقابله، وعلى الرغم من ان ماثيو طلع منها سليم، الا انه قتل السواق الثاني فينسنت كانزاني واللي كان عمره 61 سنة. ورغم كده محاميه كان متفائل وقال له ان في قضايا كتير مشابهة بيعتبر قتل خطأ وبتنتهي بالبراءة، لو قدرنا نلغي اختبارات الدم بتاعتك هتطلع منها. لكن ماثيو ما كانش قادر يعيش مع فكرة انه كان السبب في موت شخص، وما سمعش نصيحة محاميه وقرر تسجيل فيديو فيه اعتراف كامل منه باللي حصل، ونشره على يوتيوب بالعنوان ده، واعترف فيه بسبب الحادث وكل التفاصيل الخاصة بالجريمة، وقال احتراما لفينسنت انه هيتحمل مسؤولية افعاله ويقر بالذنب وبيستعد لاي عقوبه تشوفها المحكمة مناسبة. وانهى الفيديو بالتوسل للناس ما يسوقوش تحت تاثير الكحول، وبسبب اعترافه اتحكم عليه بالسجن 6 سنين ونص، وخرج في 2019 وقال انه لسه بيعاني من نوبات هلع. عمل لك accident، قتل روح. فما واحد انا عرفت، فما واحد عرفت شو يعملها ولا ما يعملهاش، فكان ينجم يسلكها، لكن هو اعترف على روحه وحده وخلى المحامي بتاعه مشى حل سجل فيديو. اسامة تعملها ولا ما تعملهاش؟ والله نطلع غبي كي نعملها معناها. سبحان الله. هو المحامي déjà باش يدافع عليا معناها، وقال له راني قادر اني ندافع عليك ونخرجك براءه. قتل روح. هو غلط، الله انت تعرف روحك اللي انت غلط. je sais bien اللي انا غلط، OK. وراهو مش معناها الحقيقة معناها تشجع على قتل الناس. انا تو مصدوم في اسامة ما كان ما يشجعش على قتل الناس. عنوان باش يهبط اسامة الصافي ويشجع على قتل الناس. يعني بخير ونخدموا وعندنا عائلات وعليها توقف. ما يحبوش يفرح بالموتو. شو اسمه شوليقه عامل لك الاوفر تاع الخفوف. السلطان عرفت اللي عامل لك الاوفر تاع الخفوف يزي يرحم بيك. بالحق اسامة ما تعملهاش انت. ليه ما نعترفش على روحي، ما سهلة ياسر. انا غلطت والمحكمة هي اللي تقدر. انا نحاول في الحكاية هذه نحترم القانون. لا هكا انا ديما نحترم القانون راهو كي تشوف. اما surtout مع روحك راهو ما تنجمش، الروح عزيزه. ما تكذب على روحك كان تقول انا باش نضحي كما قال الشاعر 6 سنين من عمري على خاطر انا باش نعترف ونقول انا لا انا راني غلطت OK. الراجل لا يرحمه محامي به عندي انا avocat. ايه تعملها. انا ما قتلتش روح قبل ما نعرفش في حاله قتل الروح ما نعرفش. اما باش نقول لك ما احتراماتي واحد حل دينار. دقيقة بالله دقيقة. قالت انا ما قتلتش روح قبل ما نعرفش احساسي في وقت هكا باش يكون. ما نعرفش احساسي باش نقول لك. اما انا ما احتراماتي للبحر انا ما يغرقني كان لساني. انا حتى ما اعترفتش للمحكمة نمشي نحكي لعبد نفرغ له قلبي باش يصب بيا. انا نعرف روحي انسانه قلقه. انا ما نشدش حاجة من حياتي. حياتي انا عامله عملتها نفضح روحي وحدي. هو لهنا مش يفضح روحه، هو استعرف، هو كان ينجم يمنع ولكن استعرف. انت كان جات عندك الفرصة انك تمنع من مشكلة، هل تعمل كيف؟ والله لا، ما نشدش روحي في الحديث، لازمني نحكي لين عملت عمله، ما نجمش. تحب تورط روحها. مهووسه بتوريط روحي. ملك البراءة سيدي. ملك الرجله، نعم، ملك المبادئ، بابا، امير فخر العرب، فخر العرب في الرجله والمبادئ. يبارك فيك. تعملها ولا ما تعملهاش؟ قط ابدا. انا نعمل عامل bon قتل، نعمل عامل ويثبت وبالادله وفيديو يا ودي عاملها والله لاني انا ويتكذب يا ودي. هاك انت قلت البارح اللي انت عملت مريولك هاك لابسه نفس المريول، والله انا هاني نحيته والله لاني انا هذه وليستا فيها محمد لاني انا ولا نعترفها. هذا اللي يعجبني فيك. نذل. الحمد لله. هذه اللي بالحق، هذه اللي يعجبني فيك، انك انسان بالحق. انا مصدوم تو في اسامة مثلا، حقيقة صدمني اسامة الحقيقة. انا انت كنت تتوقع اني باش نقول لك اي، كنت اتوقع انا واحد من الناس بالحق، معناها كان تصير مثلا واحد يغلط الله يقدر ويتسبب في كارثة، ما نقولوش قتل ولا بدي نعترف للمحامي نتاعي نقول له راني غلطت، نعترف على روحي قدام المحكمة. انا الحقيقة عندي مبادئ وعندي قيم، هذه حاجات ما تبدلش. انت تعمل كبرت عليها وتربيت عليها. خليه يهرب. ما سالناه، ما جاوبتش انت على السؤال. وقتها تلقاني سيد عديت للجزائر وخلطت لفرنسا ونهبط في فيديوهات من فرنسا. بربي يا بلال، بربي قول لهم انا نفدلكم. انا نفدلكم bien sûr، انا نفدلكم. ومن بعد تخرج على اساس معارض شرس. استهدى بالله، استهدى بالله. عندك صغيرات وانا عندي صغيرات. يا اسامة الموتور مازلت ما فرحتش بها. يكبروا فيهم هذا عزاب، حتى كان تعدى لهم فهمني ولا عامين 3 سنين حبس ما يقلقهمش. احنا عندنا عائلات. ها نتفضل المشكلة ذي ونعملوا تليفونات يعني احنا نفدلكم للناس برا فهمتي ولا. نرجعوا لكم فاصل وشوية فن وموسيقى، ونرجع لكم في صباحك مسك من 6 ل 9 كل يوم، من 7 ل 9 كل يوم. من الخوف هذاك ولا ركيبي معارض شرس، ركيبي زعزت. يا ربي ربيت كلب شرس هكا نروحش في الدار اللي معارض يتعدى بابا. غنية فاصل ونرجع لكم في الساعة الثانية.